فاتقوا الله عباد الله، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المؤمنون، هذا يوم البشريات، وهو يوم الأعطيات وموسم المكرمات، فحق لكم فيه أن تفرحوا، ولكم فيه أن تستبشروا. ألم يقل نبيكم صلى الله عليه وسلم للصائم فرحتان: فرحة عند فطره، وفرحة عند لقاء ربه. يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم، هنيئا لكم العيد السعيد، وكل عام وأنتم بخير، وتقبل الله من الجميع صالح القول والعمل. من أحسن في رمضان فهذا يوم توزيع جوائز. يقول ابن رجب: روي أن الصائمين يرجعون يوم الفطر مغفورا لهم، وإن يوم الفطر يسمى يوم الجوائز. أما من فرط في رمضان فإن الله قد أمهلك في هذه الحياة، فما زلت تتنفس وتقدر على العمل. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. نعم، هذا يوم العيد، هذا هو اجتماعه، يستوي فيه الصغير والكبير والغني والفقير، كلهم أتوا إلى هذا المصلى شكرا لله على تمام المنة، وإظهارا للفرح والسنة. هذا اليوم العظيم، يوم العيد، هو شكر لله تعالى على تمام العبادة، وفرح بفضله ورحمته بإكمال الصيام والقيام والعمل الصالح. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. العيد يوم تلتقي فيه قوة الغني وضعف الفقير على محبة ورحمة وعدالة من وحي السماء. عنوانها الزكاة والإحسان والتوسعة، وقطعة من الزمن خصصت لتناسي الهموم والتبسط والتيسير على النفس والأهل والناس بالمباح. العيد يوم هو للأطفال يفيض عليهم بالفرح والمرح، وهو يوم الفقراء يلقاهم باليسر والسعة، وهو يوم الأرحام يجمعهم على البر والصلة، وهو يوم الأصدقاء يجدد فيهم أواصر الحب ودواعي القرب، وهو يوم النفوس الكريمة تتناسى فيه أضغانها، فتجتمع بعد افتراق، وتتصافى بعد كدر، وتتصافى بعد انضباط. قلت ما قلت وأمين. الصلاة والسلام على نبينا محمد عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، أيها المؤمنون، عرفكم ولا تنشغلوا عن صلاتكم بأموالكم وأولادكم. كفوا ألسنتكم عن قول الزور والفحش، وفروجكم عن الحرام، وأسماعكم عن الغناء ومزامير الشيطان، وأعينكم عما يغضب الرحمن. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. لا تغفلوا عن ذكر الله، تعاهدوا كتابه، واحذروا هجره وتعدي حدوده. بروا آباءكم وارعوا حقوقهم، وأحسنوا تربية أبنائكم، فهم أمانة الله في أعناقكم. واحفظوهم من مواطن الردى ومهاوي الشر والتيه. صونوا أعراضكم وأحسنوا عشرة زوجاتكم، وقوموا عليهن خير القيام. نصحا وتوجيها: صلوا أرحامكم، فالقطيعة غضب ولعنة ومحق للبركة. وأحسنوا إلى جيرانكم، ففي أذاهم إثم وشناعة. وعليكم بصدق الحديث واختيار الجليس. كلوا واشربوا ولا تسرفوا، والبسوا من غير مخيلة، واقصدوا الرزق الحلال. احموا جدار العفاف قبل سقوطه، ودافعوا عن الحياء
قبل خدوشه، واعلموا أن الغيرة على الحرمات شرف والتنازل عنها خسة. يا نساء المسلمين، تذكرنا أن من أطاعت ربها وصلت فرضها وصامت شهرها وأطاعت زوجها دخلت الجنة من أي أبوابها شاءت. أي نعيم أعظم، أي نعيم أعظم من هذا، وأي غاية مقصودة أشرف من دخول جنة النعيم ورؤية رب العالمين. تصدقن، فالصدقة بلسم للزلات ولقاح للعذرات. التزمن الحجاب وأقفلن في وجوه المتربصين الباب، فالحجاب توجيه رب الأرباب وتوصية سيد الأحباب، وهو ستر وصون، والقرار في البيوت كرامة وعون. ثم إن بناتكن عندكن أمانة، فكن لهن قدوة وحصانة، عودنهن الصلاة والحياء والحشمة والستر وحفظ النعمة. لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. معاشر المسلمين، كونوا يوم عيدكم فرحين بفضل الله تعالى ورحمته، شاكرين لنعمته، مجتنبين ما يصلحه، وإياكم أن تكونوا كالذي يهدم ما بنى ويخرب ما عمر. بئس القوم قوم لا يعرفون الله إلا في رمضان، فإذا انسلخ رمضان كان عيدهم إضاعة للواجبات وتضييعا للأوقات في المحرمات أو الإسراف في المباحات. إن كان الله تقبل فليس هذا بفعل الشاكرين، وإن كان الله لم يتقبل فليس هذا بفعل الخائفين. ليس العيد لمن لبس الجديد، إنما العيد لمن خاف يوم الوعيد. ليس العيد لمن تجمل باللباس والركوب، إنما العيد لمن غفرت له الذنوب. ليس العيد لمن جمع الدرهم والدينار، إنما العيد لمن أطاع العزيز الغفار. أيها المسلمون، افرحوا بعيدكم بعد تمام شهركم وأداء صومكم واكتمال نعمكم، وأتبعوا رمضان بصيام 6 من شوال ليكون لكم كصيام الدهر، واشكروا الله تعالى وسلوه القبول، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أيها المسلمون، ما زلنا مع هذه الجائحة والتي تستدعي منا الحرص المضاعف لمواجهتها لتعود حياتنا كما كانت ولنعود لمساجدنا بشكل طبيعي، وذلك بفعل أسباب الوقاية من هذا الداء، والذي من أهمها أخذ اللقاح والتأكيد على الاستمرار بالعمل بالاحترازات الصحية، لا سيما ونحن في مناسبة عيد الفطر السعيد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. اللهم أحينا مؤمنين وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. تقبل توبتنا واغسل حوبتنا واشف صدورنا وطهر قلوبنا وحصن فروجنا. اللهم حصن فروجنا، اللهم حصن فروجنا، اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا واقض ديوننا. اللهم اهد ضالنا وضال المسلمين يا رب العالمين. اللهم أدم أمننا، اللهم أدم أمننا وانصر جندنا ووفق ولاة أمورنا. اللهم وفق ولاة أمورنا بما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم أصلح أحوال أمتنا يا رب العالمين. اللهم ارفع الوباء عنا وعن المسلمين يا رب العالمين. اللهم كن لإخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم كن لإخواننا المستضعفين المرابطين في فلسطين، اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا وعونا وظهيرا وحفيظا. اللهم احفظهم بحفظك واكلأهم برعايتك وتولهم برحمتك يا رب العالمين. اللهم سددهم وأيدهم وانصرهم ومكن لهم يا قوي يا عزيز. اللهم عليك باليهود إنهم لا يعجزونك. اللهم اكفناهم بما شئت وكيف شئت. اللهم سلط عليهم جندك، أرنا فيهم عجائب قدرتك
يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum. Idul Fitri. Thank you.